من يسأل الجباري دادا علاش عمرنا ما شفناه لا متقلق لا متعصب لا يعرف في واحد لا عنده مشاكل ولا هم يحزنون؟ السر. والله قالوا لي حتى الاسئلة، والله تقريبا الاسئلة تاعك كل يسالوني فيها البرا. انا كامل اسئلتي وكامل كلامي راه من برا. من برا والله يسالوني فيها هذه. علاش ما تقلقش؟ شيء اعطينا السر باش الناس كامل اللي تسمع فيك على الاقل يعودوا كيفك، ما يتقلقوش، لاقحين فرحانين. لان اللي يتقلق انا هو هل داير مليان من الدنيا هذه اللي داير الحسابات واسمها. انا اصلا الدنيا هذه والله ما على بالي بها، كان اعطيها بالقفا. اعطيها بالقفا. اعطيها بالقفا. بالقفا.